أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغ السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من فلما أسلما وتله للجبين وناديناه قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين إن هذا هو البلاء المبين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. صدق الله العظيم.